مرحبا، بهذا الفيديو رح نشرح كيفية إضافة الأصوات للعبتنا. أول شي ضفت مجموعة من الأصوات اللي رح نستخدمهم، وبعدها الطريقة الأولى لإضافة الصوت هي استخدام الأوديو سورس كومبوننت. فضفت جيم أوبجكت سميته مين ثيم، ورح أضيف عليه الأوديو سورس كومبوننت. بضيف الصوت بخانة الأوديو كليب، ونتأكد من تفعيل البلاي أون أويك واللوب، وبرضو بإمكان التحكم بدرجة الصوت من خلال الفوليوم. بنشغل اللعبة لحتى نجرب الصوت. بنلاحظ انه تفاعل الصوت، بس هاي الطريقة ليست effective way، خاصة لما يكون بلعبتك العديد من الأصوات. فأفضل طريقة هي إنشاء سكريبت للأوديو مانجر بيحتوي على كل هاي الأصوات، وبعدها بإمكانك تشغيل الأصوات باستخدام هذا السكريبت. فضفت جيم أوبجكت جديد وسميته أوديو مانجر، والفكرة هي إنشاء سكريبت ورح نسميه ساوند، بيتضمن array تحتوي على الأصوات وخصائصها مثل الاسم، الصوت، الحجم والتكرار، وكل صوت بيكون له خصائص. أول شي ضفنا system.serializable لحتى نقدر نضيف الكلاس على الجيم أوبجكت ضبط إعداداته من خلال الانسبكتور. وبعدها رح نحتاج لمتغير لتخزين اسم الصوت سميناه name من نوع string، متغير من نوع audio clip بحيث يحتوي على ملف الصوت اللي رح يتم تشغيله سميناه clip. وبرضه بنحتاج لمتغير بحيث يحدد مستوى حجم الصوت، وعادة بيكون بين الصفر والواحد وسميناه فوليوم. ومتغير يحدد إذا كان الصوت راح يتم تكراره بشكل مستمر عند تشغيله سميته لوب. وآخر شي متغير من نوع audio source، هو بالعنصر المسؤول عن تشغيل الصوت داخل يونيتي سميناه source. وبنرجع على يونيتي، وطبعا بنحذف هذا الجيم اوبجكت لأنه مش بحاجته، وبننشأ سكريبت جديد سميناه أوديو مانجر، وراح يحتوي على array من نوع sound بحيث يتم تخزين جميع الأصوات اللي راح نستخدمهم في اللعبة وسميناه sound. وبنرجع على يونيتي وبنضيف الأوديو مانجر سكريبت ككومبوننت، وبنحدد عدد الساوندز واللي هم 3، وبنبلش نضيف الأصوات للأري ساوندز، وبنحدد اسم كل صوت وملفه الصوتي. أول صوت راح يكون عنا هو المين ثيم، صوت الموسيقى الرئيسية واللي هي الباك جراوند ميوزك. فحددنا الاسم وبنضيف الصوت داخل خانة الكليب، وبعدها بنحدد مستوى حجم الصوت من خلال الفوليوم، وبنتأكد من تفعيل اللوب. وثاني إليمنت راح يكون صوت جمع العملة عند التقاطها، راح نسميه بيك اب كوين. وبنفس الطريقة بنضيف الصوت داخل خانة الكليب وبنحدد الفوليوم. وثالث إليمنت راح يكون عنا صوت الجيم أوفر، وراح يظهر لما يفقد اللاعب جميع الأرواح. وعند تشغيل اللعبة راح يتم إضافة الأوديو سورس لكل صوت بشكل تلقائي. فداخل الستارت راح نستخدم for each loop بحيث تمر على جميع العناصر في الأري ساوندز، وراح يصير التالي. أول شي بيتم إضافة أوديو سورس جديد لكل صوت باستخدام add component audio source، وبعدها بيتم ربط الأوديو كليب الخاص بالصوت بالأوديو سورس، وتحديد إذا كان الصوت راح يتم تكراره. وبنحتاج فانكشن بحيث تبحث عن الصوت اللي بيحمل الاسم اللي راح يتم إدخاله، فسميناها play sound، وبتحتوي على parameter name. وبرضه هون راح نحتاج لاستخدام for each، وإذا وجدت الصوت المطلوب فبيتم تشغيله باستخدام s.source.play، وبعدها يمكن استدعاء البلاي ساوند فانكشن مع اسم الصوت من أي مكان داخل أو خارج السكريبت. فأول شي هون راح نستدعي اسم صوت المين ثيم بنفس الصيغة اللي كتبناها داخل يونيتي، وبعدها بنشغل اللعبة. الآن ضل علينا تشغيل صوت جمع الكوينز عند التقاطها وصوت الجيم أوفر. فمن خلال find object of type راح نقوم باستدعاء البلاي ساوند مع اسم الصوت واللي هو pick up coin. ولتشغيل صوت الجيم أوفر بنفس الطريقة فبناخده كوبي
وبنغير اسم الساوند ل Game Over، وبهيك بنكون كملنا. فبنرجع على يونيتي وبنشغل اللعبة. وبهيك بيكون انتهى الفيديو. بنشوفكم بالفيديو القادم، وشكرا لكم.